بس اني حسيتك انت كلش هذا السوار يعني غالي عليك ومهتم بيه وعدلته مرة مرتين، احس اكو وراه قصة. انا ما ناسي كل شيء، وهذا السوار ما اخفى اذا ما بيد اشوفه. تخيل ملتزم حتى بهداياه، بعيدا عن ظروفه وعن ظروفه. لو ما ادري بيه وغير يرتاح اصلا ما افكر لحظة اعوفه. كان يريد يمشي وحسني مهضوم، وبديت احكي له عادي وراح خوفه، بحيث بغلطته ما كنت مصدوم، لان شجعته يحكيها بطلاقه، وخاطر ما يحس بذنبه وياي قنعته غلط هاي العلاقة. لكن للامانة حكاية تنقال، خسرت هم حبيبه وهم صداقه. أوف. مشهد ينحكي وما راح اعيده. انتهت قصتنا بس وكافي لهنا، وحزن ماليها الايام السعيدة. وصح مو يمي هو وهسه مرتاح، بس ما ضاع تعب اختار زينين، موفق باختياراتي الجديدة.